يعني ارتاح نفسيا. اني حتى بالاكاديمي كنت اذا اتضايق اروح اغير ملابسي واحط ميك اب واسوي شعري، حتى انه شنو اغير من نفسيتي شوي، لان تعرفين احنا ماكو طلعه ولا طبه. تحسين انه مثلا تلاقيني احيانا لابسه فستان، يقولون لي: ها رحمه وين؟ اقول لهم سهره. أكيد الأزياء وجماليتها شيء جدا جميل، وعندي سؤال بعد قليل على الأزياء، لكن معي اتصالات. نعم. ألو، صباح الخير، رنا من البصرة. صباح الخير. صباح من النور. البصرة. مية هلا بيك. وياكم رنا من البصرة. أهلا اهلا وسهلا. وسهلا. أول شيء نحب نسلم على رحمة حبيبتي، الله يسلمك. ونقول احنا نحبك هواي بالعراق. وأني هم. صوتنا لك هواي. أنا هم أحبكم. وبس حاب اسالك سؤال، يعني هي تعتقد انه حركة اليسا لما ما غنت وياها، ما تعتقد انه هي مؤامرة يعني ضدها؟ اها. وحاب اتمنى يعني تعطوني رقم رحمه. ان شاء الله بعد الهوا راح اخليهم ينطوك الرقم اكيد. إن شاء الله. تسوين هواي على محمد رمضان. لانه هسه اذا انطيتك اياه على الهوا غير. أسولف لك، التليفون هو من نفسه يقول كافي، بعد يقوم ينطق. شكرا لك رنا، ويانا اتصال اخر، احمد من الموصل حبيبه، الو. يلا bye bye. شو bye bye راسا؟ اي، شكرا، من هو؟ انقطع انقطع. ويانا سامر من دهوك، الو سلام، الو. الو. الو، اسمعك، تفضل. السلام عليكم. عليكم عليكم السلام. صباح الخير. صباح النور. معكم احمد من الموصل، صباح الخير رحمه، شلونك؟ صباح الورد. لا تزعلي النوبة عشان ما طلعت، والله صوتنا لك بس النتيجة يعني ما مطمئن منها. أنا أدري هواي صوتوا لي والله العظيم، وتعبتكم هواية وياي. أنا مرتين nominee والمرة الثالثة كانت final. والله لا فما يهمك. قصرت. رحمه معك، انا رئيس رابطه مشجعين بالموصل. رئيس رابطة مشجعي رحمة من الموصل، يعني حبيبي بكل محافظة تسلمي. كان هناك لك رابطة. الحمد لله. انا أنتوا الحمد لله رئيس أحلى ناس. الرابطة. أحلى والله ناس. صوتنا لك وايد، بس الرابطة تريد من عندك اغنية خاصة لنا. إن شاء الله. هسه تدي لها اغنية. خلاص ولا يهمكم، إن شاء الله. شكرا يلا. لك أخ سالار من دهوك. رحوم، راح نذهب ونشاهد مجموعة من الأزياء والفساتين وبعدها نرجع وعندي سؤال عليها. نذهب نشاهد. okay، يلا.